السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من اليابان: أوجد مساحة المظلل الأصفر. معنا هنا في موجود مستطيل. المستطيل هنا في قطر المستطيل متصل، وفي هنا قطعة مستقيمة كما نرى أمامنا. ونجد هنا ان احد بعدي المستطيل هنا 10 سنتيمتر، والبعد الاخر 20 سنتيمتر، وعندي هنا في الاسفل الجزء ده 8 سنتيمتر. المطلوب طبعا ايجاد مساحة المنطقة الصفراء. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. وفي حقيقة الأمر هذه المسألة لها أكثر من طريقة للوصول للحل. هنتبع طريقة، وطبعا الطرق الأخرى متروكة لكم جميعا لإيجاد طريقة أخرى. طبعا هنا المستطيل A B C D، وعندك هنا نقطة هنا F، والنقطة هنا في الأسفل E. هنبدأ مع بعض هنا ان مساحة المظلل الاصفر ده ممكن ان احنا نوجدها بالطريقة التالية. هيكون معايا المثلث B D C ناقص مثلث B F A. يعني اذا المظلل الاصفر ده عبارة عن مساحة المثلث الكبير اللي هو هنا B دي سي. هذا المثلث نعمل له الاطار بتاعه ده اهو، المثلث ده ناقص مين؟ المثلث الموجود هنا اللي هو بي اف اي، المثلث الصغير ده يعطي لك المساحة اللي باللون الاصفر. فدي بتساوي المساحة طبعا للمثلث البي دي سي. طبعا ده مثلث قائم لانه طبعا مستطيل، فطبعا هنا ده عندك 10 والقاعدة كلها 20 زي القاعدة اللي متواجدة هنا، يعني كل دي كده 20 سنتيمتر. فبالتالي بتساوي نصف في 20 في 10. طيب احنا هنا هنجد ان في تشابه بين المثلثين اللي انا بظللهم، ده المثلث اللي احنا مظللينه ده، والمثلث ايضا اللي متواجد هنا ده. في تشابه طبعا، زاويتين اف مشتركتين في المثلث. الزاوية دي لو هنا الزاوية دي طبعا هتساوي الزاوية دي هنا بالتبادل، وكذلك الزاوية اللي موجودة هنا هتساوي الزاوية اللي موجودة هنا بالتبادل. إذا المثلثين دول بيكون في هنا تجانس بينهم وتشابه. فبالتالي ان احنا ممكن ان احنا نعمل هنا عملية نسبة بين المثلثات المتواجدة معانا. فكنا هنا المثلث اللي احنا بنتكلم عليه بي هنا بي اف ايه، هذا المثلث اللي في الاسفل ده ممكن ان احنا ناخد ايه ناقص ان نجيب مكانه ايه المثلث اللي هو A B A، هذا المثلث القائم اهو، مثلث A B A مضروب في كام؟ ناخد بالنا بقى من الجزء ده. انت عندك المثلث ده هنا 20، انت طبعا في تناسب ما بين، في هنا تجانس وتشابه ما بين المثلثين. فبالتالي ممكن ان احنا نوجد النسب، بمعنى هنا ال20 دي لو جينا ان احنا نقسمها على الاربعة هيطلع كام؟ 5. يبقى هنا الضلع ده هيكون هنا معايا 5. طيب وانت عندك هنا الضلع اللي موجود في الاسفل دي 8 وكل ده 20، يعني اذا اللي تحت ده كان يكون كام؟ 12. 12 لما تيجي تقسمها على 4 يطلع كام؟ هيطلع 3. يعني هنا دي 3، بالتالي هنا ايه؟ 3. طبعا هنا دي متفقين انها 5. يبقى في الحالة دي المثلث اللي احنا ذكرناه هنا اللي هو A B E مضروب في 3 على مجموعهم الاتنين مع بعض، 3 على 8. ونبتدي ان احنا نشوف النواتج بتاعتنا. طبعا هنا على الاتنين يكون الناتج 1، وهنا على الاتنين 10. 10 في 10 يكون الناتج هنا 100. 100 ناقص هنا المثلث اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو ده بيساوي مساحته نصف القاعدة اللي هو 12. نص في 12 في الارتفاع طبعا ده 10 زي المقابل له هنا 10 في 3 على كام؟ على 8. طب نعمل عملية هنا اختصارات هنا على التمانية، على الأربعة هنا يكون الناتج 2، على الأربعة يكون الناتج 3، هنا على الاتنين يكون الناتج 1، وهنا يكون الناتج 5. يعني دي بتساوي 100 هنا ناقص 3 في 5 15 في 3 ب45 على هنا موجود الناتج بتاعنا 2.
طيب دي 100، عايزين نخلي المقام يكون هنا 2 وهنا طبعا دي 2، يعني ال100 دي ممكن نكتبها 200 على الاتنين. جميل. وهنا دي 45 اهي على الاتنين، دي بتساوي المقام هنا 2، نطرح ال200 ناقص العدد بتاعنا 45 يطلع الناتج 155 على الاتنين. يعني هنا ممكن نجيبها ال15 على الاتنين يكون الناتج 7، وهنا 15 على الاتنين 7 أيضا، والباقي 1 على الاتنين يعني نص، يعني 77.5 سنتيمتر هنا مربع. وهذه هي مساحة المنطقة الصفراء. وطبعا زي ما اتفقنا ان احنا ممكن نوجدها باكتر من طريقة. ممكن ان احنا نشتغل على شبه المنحرف، هنا نوجد مساحة شبه المنحرف، وبالتالي هنا هنبتدي ان احنا ننقص منه، بعد كده نجيب مساحة المثلث ده ونطرحهم. او ممكن ان انت تجيب طبعا مساحة المستطيل كله ككل وتقسمه على الاتنين، لان الجزء ده بيقع فيه هنا نصف من المثلثين دول، وبعد كده تجيب مساحة المثلث اللي متواجد وتطرح. يعني لها أكتر من طريقة للحل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.